السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانين كي دايرين مع الصحيحه؟ اليوم البنات بغيت نمشي عند اختي. بغينا نخرجوا للطبيعه، ماشي غير انا، الوالده وبنات اختي غادي نمشيو ونضلوا عند اختي تما كاين فين كتخدم. خدامه في واحد القهوه زوينه وحدها الطبيعه. وهانتوما معايا البنات، دوزوا معايا النهار ديال اليوم، غادي ندوزوه زوين. ايوا خليكم معايا، كملوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا الخريجه كيفاش غادي تجي البنات. يلا خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات دابا انا وصلت للقهوه زوينه. هاد القهوه هادي فيها الربيع البنات والطبيعه كيف ما كتشوفوا. قهوه زوينه هادي. صافي دابا حنا وصلنا، وجدت لينا اختي الفطور، انا غادي نشاركو معاكم حتى الفطور حتى هوايا. جات حليمه حتى هي معانا. ايوا صافي دابا غادي نشارك معاكم الفطور ونشارك معاكم الغديوه، حقاش عارضه علينا. قلت نخرجوا غير شويه من الدار. عفوا البنات، ضربني شويه البرد، راني كنت مريضه الله ينجيكم. صافي هي هذه القهوه عجباتني هذه القهوه. صافي قلت لها غادي نجيو عندك، وقالت لي جيو مرحبا بكم. دابا انا غادي مشات توجد لينا الفطور، ياك ما فاطرينش البنات. صافي دابا غادي نشارك معكم الفطور اللي وجدات لينا. صافي البنات، من بعد ما جاب لينا اختي الفطور حنا كنفطروا دابا. شدينا كافي كريم برد ديال اتاي هنايا كما كتشوفوا. جابت لينا كرواسه وحلوه لا كريم والحلوه عاديه كما كتشوفوا. كل واحد وشنو شد. هنا الميمه راه كتكب لينا في اتاي، وتجمعنا هنايا. قالت لنا غير خرجوا شويه من الدار تبدلوا الجو. صراحه الخريجه دازت زوينه تما كاين. جات هذيك القهوه تما كاين في الطبيعه زوينه ديك البلاصه. هنا انا كنخلط في القهوه ديالي. صافي شاركت معكم البنات الفطير ديالنا اللي وجدات لينا اختي. صافي غادي نفطروا وغادي نخرجوا شويه نتمشاو في الطبيعه. وها نتوما معانا، انا كنبغي نشارك معكم الغزالات كلشي. النهار مشات معنا حليمه وبنات ديالها، ومشات بنت خويا وبنت اختي صافي والوالده وانا. تجمعنا تما ودوزنا واحد النهار اللي زوين. هنا غنقطع عليهم الحلوى. صافي غادي نفطروا وغادي نخرجوا نتمشاو شويه في الطبيعه. غادي نوريكم كل المشاهدين. انتم كما كتشوفوا حنا خرجنا للطبيعه، جينا هذا النهار غادي ندوزوه معاكم البنات. الوالده غتسلم عليكم، واختي حليمه. حنا تجمعنا وخرجنا للطبيعه. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في الطبيعه. طبيعه زوينه البنات. مره يبقى يخرج الواحد هكا للطبيعه يشم الهواء ويحيد من القنطه ديال الدار. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ حنا جينا للطبيعه ندوزو هذا النهار ما خدامين فيش. ايوا خرجنا شويه نفوقجو ان شاء الله يا ربي ونشوفوا الطبيعه كي المناظر ونشوفوا كي دايره والطبيعه كي دايره. نبدلوا الجو ديال الدار. الله الا الجو تاع الدار ندوزو قنطنا السيمانه كاع كلها خدامين فيها. بغينا نبدلوا هذا النهار الجو تاع الدار. يلا هانتوما معانا. يلا هاتوما معانا نكملوا معكم النهير، تشوفوا كيفاش غادي يكمل. المهم انتم كما كتشوفوا ها هي الطبيعه. حنا ضمون دينا الغدا ديالنا غادي يجي. هذاك الشيء اللي كاين. غنشاركوا معكم كل شيء البنات. وهنا انا بغات نلقط امي شويه ديال الخبيزه، تشموش على الخبيزه. دابا بغات تشوفوا واش كاين شي خبيزه مع الشتا ما صاباش، الله يعطينا الشتا. ايوا صافي دابا غادي نشوفوا واش كاين شي خبيزه غادي نلقطوها وغنطيبها معكم البنات في الدار. يلا
هنا كما كتشوفوا من بعد ما درنا شويه في الطبيعه ولقطات امي شويه ديال الخبيزه، جينا صلنا اختي دوموندات لينا الغدا. هنا جوج طواجن البنات، واحد بالخضره واحد باللحم والبرقوق. وهنايا كما كتشوفوا المناضه والخبز واتاي. وهنايا اختي حليمه ما بغاتش الطاجين، دوموندات الحوت. كما كتشوفوا معنا هذه هي الغديوه ديالنا ديال اليوم. خرجنا هاد الخرجه زوينه البنات، حاولوا تبقاو تخرجوا هكا مره مره في الطبيعه، راها زوينه كتجي مرتاحه في الصراحه. هنا هذا هو الحوت اللي دوموندات اختي، وهنا كاين الديسير. غديوه زوينه في الصراحه، دوزنا داك النهار زوين وصافي البنات. هو هذا الغدا ديالنا شاركناه معاكم، نتمنى يعجبكم هذا النهيار وديروا لايك البنات، كثروا من اللايكات. هنايا راه تغدينا وخرجنا نتمشاو شويه، مع بغيت نمشي عند هذاك السيد اللي كيبيع داكشي ديال الطين. انا كيعجبني داكشي ديال الطين، كنطيب فيه بزاف. عندنا واحد الخديمه هكا ديال الطين متهرس لينا ليها الكسكاس، وغادي نمشي ناخذ كسكاس ديال الطين وغادي ناخذ قصريه. كنت باغي ناخذ غير الكسكاس، ساعه عجبتني حتى القصريه الثمن ديالها رخيص 300 ريال، وعقبت خديتها. وخدينا واحد الطاجين اللي زوين وكبير، انا غادي نشاركو معاكم. الصراحه هو هذا مونطي اللي مشينا عنده، كاين في الرومبا ديال ولاد عياد، عنده داكشي زوين في الصراحه. راه ما جايبش السلعه، ملي كيكون جايب السلعه كتكون الدنيا عنده هنا عامره، بغا حتى يحيد هادشي عاد يجيب السلعه. غير صورت لكم شويه هنايا ديك السلعه اللي عنده. هنا عنده الزيتون، عنده داكشي ديال الاعشاب، عنده الطواجن، عنده المشيربات والقصاري البنات كما كتشوفوا. طويجنات حنا حليمه قلبت هاد الطاجين. صافي حاولت نصور لكم شويه. عنده هنايا الطواجن والخوابي، هنايا داكشي ديال الطين زوين. هو هذا الكسكاس اللي قلت لكم ديال البرمه اللي خديت، كيجي فيه الكسكسو زوين. هنا القصريه بلديه حتى هي حسبه لنا غير ب 300 ريال، رخيصه وكبيره جبناها. صافي البنات قدينا هاد الشيء ومن بعد رجعنا في حالنا. هنا ركبنا في الطوبيس وجينا من وصلنا للسبت. صافي ركبنا هنايا في الكارو، مع عندنا داك التقل، عندنا القصريه وعندنا هذاك الكسكاس. صافي جينا في حالاتنا ركبنا في هذا الكارو هذا باش يجيبنا حتى لعند الباب كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشاركوا في القناه وديروا لايك البنات، انا كنبغي نشارك معكم اي حاجه. هنايا غادي نشارك معكم واحد الطاجين اللي هو كبير البنات وزوين، خداتو الوالده. في الصراحه زوين بزاف، وكيجيو عندكم الضياف طيبوا فيه، هو كبير بزاف. هنايا الطين راه زوين وصحي، نتمنى تشريو الطواجن راهم زوينين ورخاص، ما غالينش بزاف. هذا خداتهم ب 900 ريال. صافي البنات، نتمنى ديروا لايك وتكثروا من اللايكات فضلا وليس امر، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كانت هذه هي نهايه الفيديو البنات. بسلام عليكم، خليتكم على خير، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم الغزالات ديولي، خليتكم على خير.